من هم الأشخاص الذين بإمكانهم الخضوع لعملية زراعة الشعر؟ أولاً، يوجد حد أدنى للعمر وهو 22, 23 أو 24 سنة، وذلك بحسب كل شخص، بحيث تتم المعاينة في البداية ومن ثم يتم اتخاذ القرار. كما يجب أن يكون فقد الشعر أو الصلع من النوع الأندروجيني، وأن يكون قد بلغ حده النهائي حتى يكون الشخص مرشح لعملية زراعة الشعر، لأننا في حال قمنا بزراعة الشعر لشخص لم يبلغ الصلع عنده الحد النهائي، فالعملية ستكون ضارة له أكثر من كونها نافعة، وسنضطر للقيام بعملية زراعة أخرى فوقها فيما بعد. لهذا فإن عملية زراعة الشعر تكون أفضل لمن هم أكبر من عمر 22 أو 3 أو 24. وكذلك الأمر بالنسبة للذين يعانون من تراجع خط الجبهة أو صلع مقدمة الرأس وفقد الشعر الأندروجيني أيضا. وفيما يتعلق بالنساء اللواتي يعانين من فقد الشعر الأندروجيني المشابه لذلك الذي يحدث لدى الرجال في حال توافر منطقة مانحة جيدة لهم، سواء في المنطقة الخلفية من الرأس أو الجوانب، فبإمكانهم أيضا الخضوع لعملية زراعة الشعر. عندما نقوم بزراعة الشعر فإنه ليس بإمكاننا خلق شيء غير موجود في الأساس، بمعنى أصح فإننا نعطي نتائج بحسب ما يملكه المرشح من إمكانية في المنطقة المانحة. ومن أجل هذا فإن امتلاك الشخص لمنطقة مانحة جيدة وذات كثافة شرط أساسي للنجاح حتى إمكانية إجراء عملية زراعة الشعر. فنحن نتصرف تبعا للمتوفر من البصيلات لديه وزيادة قدرة المنطقة المانحة لديه، وبالتالي زيادة كثافة الشعر المزروع أمر خارج عن إمكانياتنا. إن لنوعية الشعر تأثير على نتيجة الزراعة، سواء كان أملس، مجعد أم كثيف. كما يوجد الكثير من العوامل التي يمكن أن تؤثر على عملية زراعة الشعر. كثيرا ما يتساءل مرضى السكري حول إمكانية قيامهم بعملية زراعة شعر. إذا لم يكن مريض السكري يعاني من مشاكل في تخثر الدم وشفاء الجروح، أي أنها تشفى بسرعة، فبإمكانه بكل راحة إجراؤها. يتساءل بعض مرضانا إذا ما كان هناك حد معين للعمر من أجل الخضوع لعملية زراعة الشعر. إذا كانت الحالة الصحية جيدة لا مانع من إجرائها، فسواء كان عمر المريض 65 أو 70 أو 75 سنة فإن الأمر مرتبط تماما بحالته الصحية، فإذا لم يكن لديه أي مانع طبي فبإمكانه بكل تأكيد إجراء العملية.